ماكو، ما موجود شباب. موجود. يا تعليقات يبو، يا تعليقات مخلين هاي الصورة. يا. يا. يبو يبو، بيا تعليقات. السلام عليكم شباب. يلا الشيخ عمي. سلام على الشيخ. ماجورين، رحم الله والديكم، شلونكم؟ اخباركم؟ حسن ماجور حبيبي، قاسم طنبوره ماجور. حبيبي والله مشتاق لك. حبيبي نوركم الغالي، شلونكم شباب؟ تحياتي لكم. الحمد لله شيخ الشيخ. تحياتي المتابعين. الله يحييك، الله يستر عليك شيخنا. وصل البيت. خلينا شوي نسوي test المجال. حسين ابو راشد. يا اخي يمك صدى. صدى صدى يمك. هذا بيت بشعر على البيت حقه، ما يقدر يتبرع. صدق اعطينا مجال شوي، حبيبي حبيب قلبي. متابعينا السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم شباب؟ كفو منا، شكرا يا غالي. رحم الله. ممنون منكم يا طيبين، تحياتي المتابعين، تحياتنا لاصدقائنا الطيبين. شيخ. ماجورين شباب، حبيبي يا علوكي، كفو منك بعد راسي يا قلبي. الشيخ حبيبي الشيخ يمكن تفتح كاميرا او تنزل تصعد، عندك صدى. بس. ابو راشد. انزل واصعد الشيخ حتى يروح صدى. او طفي تليفونك. يا حتى يروح صدى الشيخ، انك صدى اخوي. نور الشيخ. حبيبي بنوركم، السلام عليكم شباب. شلونك؟ احلى تحية، احلى تحية حمود الطيب. تستاهل. متابعينا، وتحية الخاصة للزعيم صبا كراده، وماجورين ان شاء الله. فدوى قلبك شيخ حبيبي احمد رحمه. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ميرو، ايبو، علوكي، حسن رقيه. وقت تجي، شو تجي؟ ان شاء الله بعد 10 ايام اجي لهولندا. والله الشيخ تنور. نور والله. نوركم طيبين، نوركم حبيبي. عم اسمع اسمع يا شيخ، اسمع يا شيخ، يا من اهل الناصريه انت والناصريه كلكم احباب وطيبين. الله. اسمع يا شيخ. من دياله، من دياله. لا، من الناصريه ودياله. من دياله، من دياله، قاسم طنبوره. شيخ شيخ. والناس من اهل دياله. لا والله. يا شيخ يا شيخ. الصدى جزانه تدري. شيخ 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 اخوي، اسمعني شيخ، اسمعني اسمعني. ننزل قاسم طنبوره وارجع لكم. لا لا. شباب. لا، تنزل بس عندك صدى. بس خلينا نصفي الصدى يا شباب، تحياتي. خي راسك تليفونك. بس راسك تطلع شيخ، واحد يمك صدى اخوي، والله انه صدى، اي والله. هسه راح الصدى شباب. هذا البيت شعر، هذا البيت شعر، الله يحفظه ابو راشد وداليا علوكي، هذا تبرع به ابو راشد. حبيبي احمد، رحم الله والديك، ما قصرت يا شيخ، بارك تبرع به الله. ابو راشد هذا. لا بربك. والله هو دزال يا خطيه. شنو؟ الموكب. هذا مال الشعر، هو دزال يا. البيت مال شعري بالهلال يا ابو راشد. والبيت البيت مال. وين الشيخ؟ وين؟ خلي شباب، خلي يغسل، خلي يغسل، خلي يغسل. خي رست الشيخ. خلي يغسل ويجي. حسن. يقولوا حسن وين بالناصريه؟ شو وقت ترجع للبصره للقرن؟ حبيبي قلبي ان شاء الله واصل يا عمري. انا هناك بس باكر عقبه هناك. لا والله، شو كل السبت ترجع؟ ها؟ لا راح ترجع السبت، انت ترجع للبصره، سافر خطين للناصريه، راح يرجع للبصره السبت. لا. والله باعتبار بغربه هو حسن. عم مسلم. زين، هو الشيخ راح يروح لهولندا، نوب من هولندا وين يروح؟ لبريطانيا؟ ايه اسمه ايه، ان شاء الله بس خلي يغسل ويجي الشيخ. يجي لهولندا يظل بيها اسبوع وبعدين يروح لبريطانيا. وبعدين من هناك يروح تايلاند. ايبو شو ضايج؟ ايبو ايش بيه؟ ايبو شو ضايج؟ ايبو. ما اعرف والله، ما أعرف. شلون؟ ايبو شو ضايج؟ ضايج عليك لان رايح بغربة. ايه والله. حسن. ستاني ميرا. لا. والله العظيم. العباس عليكم، خاف ينام علوكي، لا تسوي له حركة الارنب. والله العظيم عزموني. من يعزمك؟ لميونخ. شو وقت؟ وحق هذا الله. يروح. ايش بيك ايش بيك علوكي؟ يريد يروح المايه، يريد يروح المايه، عازمته مايه. عزموني لميونخ. ما هي عازمته بوحده. شو ما تروح يم حميد الاقرع. ما يريد. اقول لك اريد الشيخ يجي. الله يشفيها يا رب. بس صعد صعد. وين ما هو؟ انا ما اسمع اسمع له. فعله. عندي ما يطلع على المشاهدات والله. ما هو. ما يطلع ما يطلع ما يطلع. هسه الشيخ. ما هو الشيخ؟ ستوته بس ستوته مسافر ذيك الستوته بس ستوته. ما زين. بس ستوته شوف ذيك خالص ستوته. هاي مالتك؟ اي والله بس ستوته سويتها 15 يوم. خبر ولا وين؟ 15 يوم سويتها علوكي. ربك. والله سيطرات وهاي 15 يوم والله وصلت لهنا من البصرة الناصري. يلا. لا لا شوف فيديوهات. حسن عندك عرف سيطرات لو لا؟ اي والله زينين. واحد يعرفني قال انت رجال مشهور، هم طقوا وياي صور تحياتي. والله جهال هم يصوروا وياي هواي. دقيقة. حلو. هذا عام 45. زينة ورتي رحم الله والديه الزين. يعني الفيديوهات كلها الا دقيقة. يا خبر قال له وينك؟ يعتبر محتوى. اي خطيب الناس ترى الناس شو يا أستاذ؟ ماكو لا علوك يطلع. شلون يطلع تعرفه؟ يطلع يمنا انا اعرف. والله يطلع يمنا صوته دق لي هذا وينك؟ نادي ينتظرك السلام عليك عيب. والله بالقران بالستوته سافرت انا دائما بالستوته، حتى من كان علوكي هنا من كنا بالنجف نبيع حسن مو. يعني انت من سافرت للناصريه بالستوته؟ اي والله انت بالستوته. والله مخبل حسن، واكو واحد يسافر بالستوته. اي والله. انا على اساس اجي لندن بالستوته. اوف. بالقران. غرب هذا ابو فخر بالقران اجي. الهمبوري. وداعة قاسم اجي. اي اجي اروح انا هاي ستوتي وين ما كان تروح الكربلاء الايطالي وين ما كان. لا خلي غسل تجي. حتى الاربيل تروح. تعال بيا المانيا تعال. تعال المانيا حسوني. اي والله على اساس اجي لندن بيها بس بعد ما صارت ما سووا لي تتك ما سووا لي. قلت له الزعيم ليش ما سويت لي تتك؟ شنو شو تريد شو تريد؟ تتك تك تك. كتت شو اسمه؟ تتك. كتت. غسل هالحلق يا والله. ما عندنا تنطفي. والله هسه. هسه خطير. ايه. حسن اسمه تكت حبيبي. تكت. غسل هالصوت يا والله. لك بابا هذا موكب مو مظاهرات، تقول مظاهرات هاي شنو؟ بابا موكب هذا يا مظاهرات، موكب تشرين، موكب تشرين. يقول علوك وين جدريه؟ يسوي جدريه يصير علوك. الشباب عندي جدريه بالمطبخ بس طشت مو جدريه. هناك علوك. وش بيها ايش بيها؟ بيها ماي والله. بيها تمن وقيمه وهاي. ايه. اويلي على الكعبه يوم موجود. قاسم ضقت القيمه هالسنه لو لا؟ لا والله لازم اروح ازمن الجدريه وافتر شكو القى منطقه عرب او عراقيين اروح هناك. راح اشوفك اسفانوس هداليا ابو فارس ابو هداليا الشيخ. وهذا شو تسوي؟ سعره خمس ايامه 5 مليون عراقي. 95 سنه ايامه هداليا الشيخ ابو راشد. خلي اشوفك اياه. يلا والله ما عندك. هذا تاريخ ترى، هذا حتى التاريخ ماله مكتوب. شوف حلو والله. والله صار له 95 سنه هذا. حي الله الشيخ عني. ابو راشد هداليا. شيخ من انا ضعيف. من الضعيف يمي. حي الله المقوار. حي الله الشيخ. الله الشيخ. حي الله المقوار. سعره خمسة. الشيخ وين يمكنك على طابوق؟ طيه يحكي بس ما يوصل لي. ايامه 5 مليون عراقي. وحق الله الشيخ طلع عادل. والله انطيني تليفونك بس خلنا نطلع الشريحه بس اريد اشوف والله. الشيخ يمنا عندك ضعيف. هاي مال الشريحه؟ سامعيني؟ يا اخي عندك ضعيف حبيبي. يلا حسن. خرب لنا طفل الكهرباء يا الشيخ. الكهرباء يمشي خلي الشيخ ما متعود على الكهرباء. حي الله المقواه، حي الله المقواه. حي الله الشيخ، حي الله الشيخ. الله يلا الشيخ يحييكم، الله علي. يحييكم يا حي الله الصدى الموجود، حي الله الصدى الموجود. تحياتي لكم، تحياتي المتابعيني وعلى راسي ومشتاق لكم هواي هواي، وعظم الله اجوركم حياك الله، واجركم ان شاء حياك الله. الله، حياك تحياتي الله. لكم. حسن رقية، شلونك اخبارك؟ علوكي، كفو منكم ماجورين، رحم الله والديكم. هذا هذا وعلى هالفانوس وديت هديه، وعلى هالفانوس وديت هديه، الله يستر عليك. الصوت يطلع هنا يبس. الصوت يطلع هنا يبس. يا حبيبي، غسلت التليفون ولا؟ غسلت التليفون ولا؟ غسلت من رب حلو غير غسلته. ما يا الصوت حي الله المقواه. لا لا شيخ، شيخ ابو لا لا اسمع، لا لا اسمع. لا لا شيخ، عفوا شيخ، عفوا شيخ. صار لي شهر. شيخ شلون غلطت على قاسم؟ جاي يحكي وياك، يحكي منك ومن يا اخي ما ضربت قاسم. شيخ وانا احبك والله. حبيبي حبيبي والله قاسم احبك. بخاطرنا شيخ، بخاطرنا. لا صاحبي صاحبي، لا قاسم صديقي وصاحبي، بالعكس انا ما اتجاوز عليه. عندنا فيديو انا وياك واصل مليون ما 250. لا والله. والله العظيم. انت شنو تعاتبني بيومها؟ ما ادري احنا سكرانين ترى بيومها. ليه؟ لا انا احبك، انت محترم يا شيخنا. حبيبي حبيبي، رحم الله والديك، تسلم، انت طيب انت طيب. والله اشكرك، والله اشكرك. نعم منك ما يا تقصر. حبيبي خليك واحد. يا اخي ماكش. لا لا. إيه، سوي لك كتم. هسه شيخ افتح الكتم، والله افتح الكتم حبيبي. هسه شنو قلت؟ جتكم ضغطه. نورتم نورتم. شيخ مضرطه، اسلم عليك اسلم عليك. الله يسلمك، والله يضرطك ان شاء الله. هي اسمها مضرطه، اسمها مضرطه. صدى يمي، صدى يمي شباب. اي صديق الشيخ هناك حبيبي. اويلي على الشيخ، بس عم الشيخ خير. شيخ من تسمعني، هذا البيت ما شعر تبرعت به، من اخلص ارجعه واخليه للحسين. رجع رجع، واي من تجي زياره مره ثانيه اخذه. راح راح. من محرم اخذه اخذه عن مكوين توديه حسن رقيه رقيه. شيخ شيخ. سمعك. الشيخ خطير ما مرتاح الشيخ. عنده صدى، عنده صدى. اي سلمت عليه، اي. منو هذا؟ فريد. معود مو عجيب. اي انت مو شو اسمه صدى يمه. صدى، اي مو صدى. صدى يمه، هو منه صار له تقريبا اسبوع تليفونه بيه صدى، حتى من يصعد ويانا. نقول لك ميرو شوف ايبو حاط رجل عليك، انا يعجبني ايبو. ما يحترم. لا يا ما يحترم. ما يخليه. والله ما يحترم. ها؟ شلون؟ ما يحترم. صح. بس اقول لك الحكي بيناتنا، ايبو قتلكم اثنينكم انت وعلوكي، شفت فيديو. بربك متفقين عليه. ايه هو ايه. شرف هاي متفقين علي انا، خرب يومك الجوزي. الجوزي مصيبه. معود. اي الجوزي متفق، الزعيم يقول له شلون تتفق على العمال، هو ذاك الثاني. شيء اللي شيء اللي. ميرو ميرو انا اترخص منكم، خاف تريد تروحون تنامون ترتاحون. يلا انا راح اوصل للشغل ما رخصتكم. ماشي ماشي قال ماشي يا حسن. يلا قاسم. يلا حبيبي حبيبي قبل انا قاسم. تحياتي لك قاسم. ما حق له. اشوف والله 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 لا حلوة حلوة. هاي انا شنو هاي؟ ها شيخ. شيخ هذا الصدى. الصدى راح له بعد الصدى. بعد شنو؟ شنو هو؟ بعد يا شيخ بعد. شيخ الخليل صراحة ادري شو اسوي رب الحلو ما تقول لي. الا تبدل. بدل تليفون. او انت غسلت ها؟ غسلته انت غسلته. رستته، اي رستته بس ما قاعد يشتغل، شو اسوي؟ الشيخ وقع. يا اخي غير ادور على الصدى، شو اسوي؟ ما أدري. انا مو هسه الصدى راح هسه. احنا يطلع صدى وينك يعني. لا الشيخ النبغة مالت الشيخ تخوف شباب. علوك النبغة مالت الشيخ تخوف. الشيخ والله عنده مقاطع على انستا ترندات. ايه انا شفتهن، دزيت لي اياه هو شافن. عمي هيبة. الشيخ علوكي ما عندكم صدى بالتلي من يمكم؟ لا صدق هسه مو الصوت يرجع الصوت عليكم لو علي؟ علي ما اقدر اسولف، اسولف علي ودع راس. ها تفضل علوكي. والله ما اقدر اسولف حتى السالفة. يلا ماشي ماشي علوكي خليكم. واحد تحياتي لكم وتحياتي. ما بصدق. بس احنا علينا الصوت. يجوز عندكم الخلل. لا بس هذا ايبو شبيه ايبو؟ ما ادري. شو صاير بيه؟ اي شيخ. فدوى على الحبيب الغالي، تحياتي لكم والله. خليكم تاخذوا راحتكم علوكي ميرو. قلبي تحياتي لمتابعيني ولحبهم وتحياتي لكم والله مشتاق لكم، وان شاء الله نشوفكم عن قريب. شباب ضيف الشيخ هذا حساب. هو حسابي القديم نفسي يا شباب. لا والله والله. والله خلاص ثواني. يا شيخ شيل تليفونك. وعيوني تخوف يابا عيوني. علوكي علوكي. راح افك. سود علي راح تروح. راح افك. اي انت تروح لشتوتغارت؟ هنوف اخ. انا والله اروح لان نركب نفس القطار. لا والله ايش قد تبعد انا والله انا وياك؟ شلون؟ من بعيدة والله 8 ساعات. هسه اشوف لك اياها بالضبط. مساء الخير عادي. والله مش كل يوم. مساء النور. من وين حضرتك؟ هو ليش داعم يمنا حتى ما يطلع يوم لايف. انت ليش إيه؟ الصعد بنات مو حلوات؟ لا ليش ترى حلوة. مو حلوة، انت ليش صعد؟ اشوف عمي لك واحدة حلوة. عمي حلوة ايش فيه؟ والله مو حلوة، وجهها كله حاطه بودره معقولة؟ ومكياج وميك اب. القطار ايش قد علمتي؟ طلعت قمر. حال بعيد. سيارة صغيرة. يسلم عليك رامي صديقي. رام عليكم السلام، تحياتي لك العلم. شباب شباب ما اقصده، لا كذا بيقول مقصده، ما اقصده شباب. خبر والله شباب، خبرته رجال يعني تعبان، قال عوفني. مريض الرئيس. ايه. هاي عربية. انت من وين؟ وجه حتى وجه. يولي. هاجر الله شوي، هاجر مصري صار عباس سكسوكة، عباس معاود انت يا عباس. ليش لابسة باروكة؟ مش باروكة. لا باروكة، تكذبين علينا، تضحكين على وادي متخدعيهم. انت قرعة قرعة لابسة باروكة مو حلوة. هاجر. نعم. قومي غسلي وجهك. من احكام صار خير لو لا؟ ايه ده في ايه؟ هذا رغب الله. شنو؟ شفتي العالم كنت ولا؟ لا ايبو انت قاعد على هنوفر؟ ما فهمت. هنوفر قبل. بوار. ماشي. صراحة مسوية خشمة تجميل وشفايفها. صح صح. هي مو حلوة بس التجميل، وهاي التجميل ايش سوى؟ صح. والله هي تلعب لها 70 نفس. قاعد استغرد هنا بالحار. عراقية طلعت وياك. لا. والله العظيم. عندك من باسه ايبو؟ ايبو باسه. اي كذا. لا بايسه والله حلوة. كلها تكتب عراقية. عشان تربيها علم الغيب. ليش؟ ليش كبيرة؟ أجنبية. شلون؟ علوك عشوائي مو؟ عشوائي. اي عشوائي. شباب. يلا عشوائي عشوائي، شوفني صعدي وانا. صراحة العشوائي ما حد ترى منين بشرفك؟ ولك شو اسمه الرجال؟ شو تغيرين؟ شو؟ انا علم الغيب الغبية قبل قلت ايبو. والله انا بالنسبة لي يعني ما واحد التكفير. انا بالنسبة لي ايبو بستها عراقية. صح. صراحة. هسه تربيها. تدري بيها انت شفت. ايش سميتينا؟ ليش صعدتوها هاي؟ انتوا صعدتوها. ما شاء الله ما شاء الله. انتوا صعدتوها. هاي حلوة ايبو. تخبل. هاي تاكله. اليد. اي والله. لا والله. عليك من عيونها. اليوم اكو مطر. لا. هاي عراقية باربي. لا. والله. رضتني. هي خت رضك احسن. انا كنت هناك في الديانة يعني شفنا فاتح لايفات تراقبنا من يصعد عراقي من يسوي مشاكل. اي والله عندي حسابات. اي. هسه شوف هنا كم حساب عندي، خلنا نراويك. هذا الموبايل عود هذا شو ذاك وذاك الثاني بذاك بسبع حسابات، وهذا شو ايش قد. هذا التحقيق عمي. عدد عينك ما حصل عندك؟ لأنه مو 5. اسويهن 10. احسن احسن 1 2 3 4 5 6 7 8 وذاك بي 7. حسب عينك. درجة الحرارة راح توصل 26 بالمية. أميرة والله لا أعلمك شلون تسوي حسابات. أنا خليك. ما بعرف. ها؟ ما تعرف. شنو هو ايميل وسوي حساب شنو هذا؟ بالقرآن غلط. هذا من خلاك اياه. لا لا كريم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. عامل ايه؟ الحمد لله. من وين انت؟ من مصر؟ من مصر. لا الاحكام يا حلو. كم؟ ايه؟ تعالى نلعب احكام بن سلخ دقيق. احكام صريخ ماشي. يلا بينا. شنو؟ من احكام صح وهذا ما يطبق احكام. لا يطبق، انت تطبق احكام ولا لا؟ ما يطبق، ما يطبق. وين؟ ايه يا حبيبي؟ انت تطبق احكام لو تهرب؟ اه. يعني طبق احكام لو تهرب صراحه. هذا يهرب. لا ههرب بصراحه. شوف ههرب. تهرب يعني وانت تسوي احكام؟ صراحه اه. معليش تكذب. لا حكى يا عم انا قلت لك الصراحه اهو، ما كذبتش اهو. ما كذب، حكى الصراحه قال لك اهرب. يعني انت سالتني قلت لي بصراحه، قمت انا قايل لك، يبقى انا كده بكذب. قلت لك على احكام، قلت لي على احكام. لا انت دلوقتي لما سالتني قلت لك انا ايه؟ قلت لك اه ههرب، صح كده؟ صح. يعني ما كذبتش عليك، الراجل اللي جنبك شاهد اهو، انا كذبت عليه يا صاحبي بالله عليك. قال لك الرجال قال لك انا اهرب يعني حكى اصلا على امير. اي والله. يعني انت قلت شهاده حق. هو قال اهرب مش علي هو. انا كذبت. هو قال اهرب، اسمعني هو قال اهرب، بس قلت انت تلعب احكام، قال لي العب احكام، وافق على الجواب. اي بس قال لك بس بعد كده قلت لي بصراحه قول، قلت لك لا اهرب. زين ليش تهرب؟ ليش؟ شنو السبب؟ مو رجال. اقول لك انت عندك وقت فاضي احكي لك. انا احسك تو واحد طفل. صراحة حتى شوارب ما طالعت. اي طفل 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 طفل. انت من الصير يا عم اسمع بس. بالنعال حتى صرت تحذير. ايه. عليك السم. بلغوا عليا ليه؟ ليه بلغوا عليا يا جماعه ليه؟ عليك يا ابن القحوه، على امك، عليك يا ابن القحوه، عليك نعل على والدك، عليك يا ابن القندره، عليك ابن النعال، عليك نعل على امك. انت كده يعني مثلا انا هتضايق لما انت تشتمني؟ مش هتضايق. عليك ابن القحوه. يا قواد يا ساقط، عير. والله ما هتضايق مهما تعمل. عير امك يصير حسابك. والله مهما تعمل انا ما ابن القحبه. يا اهرب. عرضي. هو حكى الصدق بس هو ما كذب. بس اعرف هو ليش اسمه. اكو واحد يقول لك لا انا اسوي لك احكام هذا وهو يطفر، هذا قال لك انا اطفر. يعرفوني. السلام عليكم. ايوه كده يا وديع. السلام. هاي حاطه طفل بوجهه. مساء الخير. والله. شنو حاطه؟ طفل بوجهك. انت من وين؟ انت من وين؟ حاطه طفل بوجهي؟ ها؟ كيف يعني حاطه طفل بوجهي؟ انوثه انوثه. يعني خشمك كبير. انوثه انوثه. يعني خشمك كبير. رب اللي اعطاني هذا الخشم. انا اتدخل في سؤال. اي انا حكيت الصدق ما كذبت. تلعبين احكام؟ انا احكي في خلق الله مثلا. هو رب العالمين هو اللي بيعطيك الخشم. اي والله صح. الله سبحانه وتعالى هو اللي كيعطيك الخشم، هو اللي كيعطيك الصوره. انا اعيب في خلق الله اذا ربي اعطاني هذا الخشم، اعيب فيه. ليش انبعصتي؟ لا ضوجين لا ضوجين حبوا لا ضوجين. لا انا ما انبعص حبيبي، انا ابعصك وابعص اللي جاب. لان حاطه طفل بوجهك انبعصتي. لا بالعكس، دابا حيت انت لانه انت فيك نقص، يعني بدك تحطه فيا ولا عادي انا بيا نقص، انا احكي. لا اذا فيك نقص انت هذا مشكلتك، انا ما فيا نقص، انا الخلقه اللي اعطاها لي رب العالمين انا حامده رب العالمين عليها. غسل وجهك. انا حامده رب العالمين وشاكراه على هذه الخلقه. غسل وجهك. هسه انت متزوجه؟ علوك يريد يتزوج، شو رايك فيه؟ انا ما اتزوج صراحه. ليش؟ حاطه طفل بوجهه. قال لك هو يريد يتزوج. تبين احكام ولا لا؟ احكام صلخه ميرو. يعني وعدت تنفذين وعد. مين ميرو فيكم؟ انت هو ميرو ولا هذا؟ هذا انا ميرو وهذا ايبو ذاك علوك. كنت حاسه انه هو انت هو ميرو. هذا قصدي غير؟ ميرو دنغوز مو صحيح؟ انا كنت حاسه انه هو انت هو ميرو. هي قلبها كبير تتحمل. دقيقة شو يسوون احكام انت يا حلوه؟ شو اسمك انت؟ هريسه. هريسه، شو تسوون احكام؟ هريسه شو تسوين احكام؟ والله ما كذبت، تعرف شنو هي صاريتشا؟ هي الهريسه. الله قسما بالله صاريتشا المعنى بتاعها باللاتيني هي الهريسه. والله حكيت عليك يا الله أنا لان ما اعرف اسمك صعب قلت لك هي الهريسه. لا دقيقه، شو تسوون انت احكام اذا فزت؟ على حسب ال score يعني. شنو الهريسه؟ شطه هم يسموها. يعني اذا مثلا 2000 شو تسوي؟ squat خلفي. squat خلفي. squat خلفي. مطار. شكو هذه بيه؟ ما سويتها انا، ما حطوا لي 10 اسود في وجهي، ما سويتها. اسوي لك الصوت خلفي. شنو تسوي؟ قال لك لا يعوج ولا يسلط الا البلاء المسلط. زين تطين بوسه الايبو، هذا ايبو تعطيه بوسه. عادي عادي بوسيني، انا حاضر. اجي نقول لكم واحد نقول لكم واحد الشغله، انا ليش انا محترماكم وانتم مو محترمين لا نفسكم؟ لا لا لا، لا تجمعي، لا تجمعي، انا ما حكيت شيء، لا تجمعي. صراحة تريدين الصدق؟ احترموا نفسكم. والله ما حكيت شيء، بعض ظلمتني. والله والله تردين ما الصدق، من تغسلين وجهك انا بالنسبة لي بعد ما احكي، بس من اشوفك تغسلين وجهك. طيب انت رب العالمين لما يعطيك الطول والعرض انا ما احكي. يعني عادي انا عادي، انا ما حكيت شيء، بس لما أنت رب تغسلين العالمين يعطيك وجهك، من الطول تغسلين والعرض. وجهك، أنت كلش تجميل. ما خليني اقول لك شغله واحده، بلعت العاب، انا ما حكيت شيء وانت ظلمتيني. انتوا هيك وتتنمرون علي. انت ظلمتي، وعيب. انت قاعد تتنمرين. يا جوج وما جوج والله العظيم. انت هذا حلقك ليش كبير؟ كأنه ما عليك، ام العيوره، ام قاعدين العيوره. يتنمرون علي هم اصلا، انا اللي لا، لا، لا. يتنمر عليهم، قاعدين يتنمرون علي. لا بلعت لها، شنو ام العيوره؟ ما ليش إيه، تتنمرون؟ ليش تتنمرون يا الاقزام السبعة؟ ليش تتنمرون؟ حط ايدي بطبونك طول وعرض. شنو طبون؟ اقول لك شنو؟ الاقزام السبعة ليش تتنمرون؟ شنو طبون؟ لا خاف عليك، خاف عليك. ليش يا الاقزام السبعة تتنمرون؟ مو رب العالمين، مو رب العالمين ناقص. انا متاكد كسك رب مثل العالمين منقص عليكم كل شيء. إي، مثل ما منقص عليك الستر. بدك دعوه يعني على جوج مستوى. قسما لا لا لا، جوج ما يكون هذا الترى. إيه، عيب. بلعت العيب، روح استحي على وجهك، عندك اطفال، سل مثلك عندها 5 اطفال. قحبة. قحبه والله قحبه. والله دايحه بالتيك توك. نعل على والديك. عيب كسك. قحبه قحبه قحبه. قحبه. شوفوا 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 ربي، شوفوا ربي فاش كيعوق شي واحد، فاش كيعطيه الاعاقة، شنو هو السبب الدراري؟ اقسم لكم ربي ما تيظلم شي واحد. دايحه بالتيك توك وتقول له اقسم برب العالمين، رب العالمين ما يظلم احد. شفتي رب العالمين عنده حكمه في اي شيء، اي شيء رب العالمين عنده فيه حكمه. فانت رب العالمين وعادي اغلط عليك. نعل على والديك، كيف بتتكلم؟ وحده ساقطه قحبه تفتر لي بالتيك إي توك. والله. انا على ابوه، لا ابوه ما خليك تفتر انت. لي بالتعوف ليش خلف تولي بابا، تولي احنا ظالمين. هذا كافي. والله تخاف عليك. دايحه تولي تتدمر بابا. تتدمر وما تريد احد يحكي عليها. لون عوف. شريفه انت. وعشان نقدر شو اسمه نحكي يعني، خل تولي خلاص. والله العظيم. يقولوا لك وضاح في التأسيس. والله العظيم. شو اسمه حساب؟ شاب تتنمر وتسوي روحها شريفه. شو تريد يعني مثلا تسكت لها؟ عامل بما تعامل. وضح ليس لا اسمه وود بالانجليزي. لا دبليو اي دبليو اي دي اي دي اي. هذا طلع لك. اي تزيه دعوه. اي استوفت. ما تبغى سوا. هو من يفتح يروح ما يظل. زيت لحد هسه. اوه يجوز هسه فاتح ما هسه شباب بس هسه على فاتح. انا ما طلع الحساب. ومو من التليفون. مو يم التليفون. اي يفتح بعد ويروح زيت. ما يظل يم التليفون، خذها من عندي. اول ما يفتح هو ما يظل، يروح يحضر ملابس. اي حضرت شغلات، إي. اي على ما ها شوي لا ويجي. يقول يا خشم. هسه راح تدري هسه اي بك يبو. حساسية. مو يم التليفون. هسه شباب نيجي نحيره. سلم عليه شوية. خلينا على طول نعم نيجي خلينا نشوف. وين التليفون؟ تعال ابن النعال. ليش ذولا جماعتك انت؟ والله انت ابغى بيت. خلينا بابا. ايش يقول؟ يقول لعله في كفرات. بعد قلب الغالي والله مشكور رحم الله والديك. هاي شنو صعد للصورة؟ حاطه فلتر وهاي. ختولي. ما يصير. صح. ترى والله خوش اسمه. هسه الكفر اللي اشوفه عطاني هو عامل دزدير. لا بربك. اي والله. حلو ما شاء الله. Hello Miron. عيوني شلونك؟ منيحة يبا حبيبي، أنا كلش أحبك. بدون قلبك. عراقية. ميرو، كيفك أنت؟ أنا أبي سوري وأمي عراقية. عادي تعتبر عراقية. والله. والله. والله عراقية. إذا بدكم بنزل، ما في مشكلة. اي ما والله. في مشاكل. تحياتي لك، تحياتي. بس أنا أحبكم والله. فدوة قلبك، فدوة قلبك. عمري. فدوة خشمك. كان ضقوا لك اياها طق. والله عراقية بس. ولا. سوري. انت سوري عمي؟ ولا سوريا. شنو سوريا؟ سوري. بس هي تحكي سوري full. سوريا تحكي سوري. مو تحكي عراقي. إيه، بس المفروض ما عراقية تحكي عراقي full، مو سوري full. شوف علوكي قال هاي سيدي. اي امها. هاي حتى ذول يعني نحن ما ضايفهم، ما ضايفك ما ينزلون. شلون تتخلص من يم؟ طبعا ما حد ينزلون. ولا شوف. قولين ذولا جماعة. اي مخيمات كلها يدرسوا لك. انا ساده. انا والله العظيم صراحة غير. مذينة مذينة. ايوه خطا اوضح بالله انا شو اسمه. لا بالله. اكتب اسمه. ما موجود، ايش بيك؟ اكتب لا. اسمه، اكتب فوق. كات مو ضفته. ما يصير، هم ترجع تكتبه من جديد. DA. هاي انا ضايفه غير ضفته. مو يم الله، ايش بيكم؟ خلينا نشوف هاي يا يسو. معلش. لا يسات. لا. والله عليك كله في الدار والله صراحة. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ عليكم السلام. عليكم السلام. من فين؟ من العراق. من وين؟ من القاهرة، من مصر. حلو ما شاء الله. تحيا مصر. مصر ام الدنيا. ربنا عاملة ايه؟ يخليك. انا زي الفل الحمد لله، انت عاملين ايه؟ تبين احكام؟ لا عادية يعني كده، بس هو انا يعني مش عارفة دلوقتي عندي مستوى ولا لا عشان سابوه. والله ان شاء الله. السيجي السيجي. صح. شوف حركة ميرو كبر ميرو. اي مو هي تدري شنو هي، ما تريد تسولف هاي، احنا نريد احكام، نريد هاي. اجى والله. يقول ايش فيه الاول الواحد ضايق. على حساسية حساسية حساسية. حساسية. حساسية قاعدة عندي. وشت الحساسية. يابا انت ترى تسوي مو طبعا يعني شلون اساس على اليوم؟ الغي وارجع. اكتب WAD. اخي يابا. كان تابعته. ليش تابعته؟ المفروض تتابع عمي. المفروض الحد ما يوافق يلا تتابع. طيب شو راح تلقى؟ بعد الا هو يوافق على اسمك يلا. يقول اي بو يقولون الفيلم وجهك ما يبارك. قوم صدق هاي الشغله. والله من قال لك؟ هاي خليك معي. مروان. والله مروان؟ والله ايش بيك؟ تقوم والله ما لك ولي. شكلت لي اياه. شكلت لي اياه. علوك بشاور خبر وضع عندك حطنا؟ انت رقمي بس ما يجاوب. لا خبر شنو يا والله ما يجاوب، تنغوص مثلك. خبر اقول له شو اسمه؟ هو فاتح live مو إيه؟ واحد يخاف. لا حتصعد وياي يسلم علينا. طشرتهم. ايه انت المفروض تدز زوز تدز الوضع. شلون تدز الزوز؟ يعني صار دعوة. زوز تدز الوضع. صار دعوة. زوزو هم قام تعرف تسد الدعوات وتفتحين. شلون يقول؟ لو قالوا الشيخ نصعد يوم بعدين نسوي مقلب. من تنام لا تنام صفح هيجي. ينسد خشمك، ينسد خشمك، بس تنام على ظهرك ينفتح خشمك. ما ارجع على ظهري. اي لا بس ارجع على ظهري ولا ارجع على بطني. اي والله اعرف. الله. هذا مو؟ لا مو. لا مو هذا، هو طلعت. ماكو، ما تلقي، ما طول الا تلغي الطلب يلا تلقي. لا. والله المفروض ما تتابعه بس تخيف. جاي كذبه بالتليفون. شلون عشان غير متابعة؟ الا واحد يخابر يو ايبو لو علوكي. والله خاب غيبه. ولا ما خابر. ليش؟ صار له وايد ما خابرني. خلاص بس كذا يصعدون ترى علينا. يقول افتح لك حساب، افتح لك حساب شباب. افتح ذاك. سوق افتح لك حساب، افتح لك حساب مالتي. ماشي يلا. هناك تعالي. هذاك الحساب عمي راح صار ابيض. ابيض ذاك. كان بيه 800. ما كنت تعرف ابيض كل ما بعرف ابيض. 800 ذاك كان بيه. ليه؟ وليس البيت. لا احسن هذا الحساب انا هذا. اكلتوا ثمن قيمة؟ لا والله لا حد. والله ما ادري حد. لا والله. اليوم ان شاء الله، اليوم العاشر. لا ذاك اليوم ايش طبخه وذاك اليوم؟ بريان ولحم. بس ما شاء الله خير، يعني خير من الله والله. هواي اكل؟ ايه. اوه اوه زاد مو؟ ايوه حكي بيناتنا ما صلخنا 3 مواعين لحم ويقول ما اكل لحم. لحم؟ لا ما ياكل لحم. لحم. لا والله لا ما ياكل لحم. يقول الدكتور مانعني وصلخ له 3 مواعين. زين هاي شنو قصدي؟ يعني العالم كلها تاكل عود ما اكل لحم، يعني شنو فقير شنو هو؟ الدكتور مانعة. دهون زايدة. الخطية يعني هو عنده امراض ويروح للدكاتره يعني يدزوا لي حوت قصده. لا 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 افهم. لا جاب. لا لا هاي الدروب مال باب الشرقي خلي يبطلهن، وخلي بهذا الشهر خلي يعني يصفي نيته، ها مو يوميا يضرب بسامير ويحكي وبعدين عباله الظهر يعوفه. هم انا ادافع عن نفسي يوميا مسقطني، احنا مو مثل ذاك يسب الائمة، مو مثل وين بالحسينيه بالاخير من كذبه ربك باوع ينصف طردوه. جاء واحد رجال سيد موسى وانا اعرفه هذا ابو عمار، قال له عمي لا تفتح بث هنا بالحسينيه، انت بثك كله فشار. صفن صار وجهه ازرق. صدق والله؟ والله العظيم هذا الفيديو منشور. ما شفت انا الفيديو، ما شفت. وين؟ لا الحسينية مال بلجيكا. بس شفته بالحسينيه. مال بلجيكا. انا شفت الفيديو. والله قبل لا يروح للحسينيه، اللي يروح للحسينيه يعني انا ادري عالم، انا ماشي ورايح وزاير الطريق كله ابكي وافكر بس بالائمه. هذا بالطريق كله يصور عنابات، يصور شوف هذا الطيس، شوف هو يشوف الاجواء يعني. لا هو يحب هاي، يقول لك هذا محتواي من 2000 يشوف الاجواء، يطلع اجواء مو مركز. هسه يطلع لك فيديو، انا اذا نصعد بالبسطيه راح اطلع فيديوهات بعد ما احكي، ما ابي شيء، لانه ايش قد علي طلعوا فيديوهات. انا خلاص راح نصفيكم، خلاص وضاع شهر محرم لازم تصلحوا. وضاع عليك الله. ماشي نصفي القلوب، مو مديت 5 ايام امد ايدي. انت قلبك طيب وهو قلبه طيب، والصالح هو مو 5 ايام امد ايدي هاي ويرجع يفتح بيه بيت. لا مو تم ترجع تفتح بيه live، مو تم ترجع هو يرجع. انت طبعا ارد عليه، ارد عليه، انا ما اسمح لواحد يسقطني. انتوا اخوان، انتوا اخوان، خلاص هذا الشيء لازم تنسون تصالحون وخلاص. هسه ما علينا، المهم علوك طلع اطول واحد بيكم. ايه اي والله. سويت لك فيديو هاي تتمشون. والله وضاح تمنيناك ويانا قسما بالله الا تكمل صدق السنة. يا اتمنينا، انت مو طلعت فيديو جاي اسب الاديان كلها، اخاف اروح هناك ويعكسونه. لك حتى خليل اجى. لا يا نعم حتى خليل اجى، خليل. جماعتك بس عباس ما اجى، عباس سكسوكه. عباس الرجال ملحد، اخاف يكضوه هناك يدششون. بس ميرو انت لابس بنطلون كابوي اليوم، ليش يعني البنطلون قصير؟ على الاقل طوله. لا لا، شورت شورت. لا لا، شورت، ما هو شورت. برمودا برمودا. لا مو شورت، والله مو شورت. والله برمودا. يا برمودا يعني هالقد عن رجله هذا، لا برمودا ولا شورت ولا. برمودا تصير علينا بجامه صراحه. بس علوكي محترم هناك، العالم يعني تعرفك تقدرك. يحبوك. ابا مو مثل هذا ميرو، ما حد شو اسمه، لا كذب ميرو. واحد شال له جنطه طوق قلاص ماي ما ادري شو الطوق. انت كل شو متابع العب. وينشرون. هو جاي يدخل للحسينيه منزل فيديو بالبطيء على اساس يعني عملاق هو. هارموني. لا. والله احنا شوف احنا ميماتي. وافق وافق حق العجل. مراد على عبد الحي وميماتي وعبد شو اسمه مراد وعبد الحي وميماتي ثلاثه، ونمشي وموسيقى بطيئه. خطف. ابو ردام، وين راح ابو ردام؟ والله. هذا منو؟ يوم بالسنتر مشوار ولا. يا. يوم سوى ميرو بالسنتر. عندي فقيران. وحق الله يغمز. مالتي؟ لا ابو. هسه ما توصل مني. حبيبي منو هذا يا هو؟ هذا ها. هذا انا شخصيات صديقنا صديق. تمام، صعبنا صديق علوكي. انا يمكن شفت واحد لابس شورت قاعد على القناه في فاتحين بث ولابس جوارب بيضه. من هذا؟ ايه صاحبي صاحبي. هو صاحبي. ولد عنده لحيه، هو نفسه؟ ايه صاحبي قاعد يسلم عليك. هاي السالفه قولوا له خليه يسمعني، هاي السالفه مال شورت وجوارب بيضه غلط، ترى سمعتها ما حلوه. شاش يلبس. ليش تلبسه؟ يلبس يلبس. شنو شورت؟ لا انت بردان، لا انت شو اسمه، لابس شورت وجوارب بيضه على رجلك. مو انا تدري انا وين قاعد؟ قاعد بشمال انجلترا، يعني بالبرد. انا من جيت العلوك رحت للندن، انا قمصله يعني مبدل شتوي. بس صراحة انت مركز علي، انا صاحبي ما مركز علي. مو انا سالفه الشورت ما حد ما يعرفه بس صفاء وبكر وحجي الهي. شورت وش اسمه، اكو نوبات يلبسون مصلخ، يكون مصلخ ها وبس يلبس جوارب بيض. اقول لك بعد بيها معنى. متعلم انا رجلي نظيفات، هاي 24 ساعه جوارب. اي يا اخوي الله يساعدك، الله يساعدك، هاي هم مسؤولين. زين دقيقه، شنو الماشورت؟ بعدين افهمك بعدين. هو يفهم. هو يجوز عنده غير قصد. هاي بس بالعيد ميلادات، بالعيد ميلادات. بس اليوم البنات شنو؟ طلع حتى معروف بهولندا. اني؟ ميرو كل ساعه يسلمن عليه. والله العظيم يخرب على البنات ميرو. هذا ميرو، هذا علوكي، هذا ايبو، صورن بيهم. هي يخرب على البنات ميرو، بس ما عنده حظ، ما جاي تجي بنت الحلال، يعني هو شاب مرتب وخريج. انت مو خريج؟ كاتب عليها مروان بالانجليزي. ليش منين خايف؟ هو وحده ما خايف من احد. كاتب عليه مروان. انت خريج ميرو ولا لا؟ طبعا. خريج شنو؟ هندسه. هندسه؟ ليش انت كنت تبيع شربت جوا جسر دياله؟ شلون؟ كنت تبيع شربت وهذا الشربت كله مخشوش من هذا. لا لا. والله العظيم عندي صور تبيع شربت جوا جسر دياله. اقول لك بابا. بربك عندك دزليار بتاعت امك. علوك انت يمكن خريج مو؟ ايه علوك خريج. خريج شنو؟ خريج اداره واقتصاد. هاي يعني صدق لا تشاقه؟ والله العظيم. يلا على خير. وانت من الخير. وين رايح هذا؟ لا لا لا. سوى مقلب بيه. شنو هذا طيب؟ لا لا. اقول له نسوي مقلب بيه ويقول نسوي مقلب، يفكر بالمواطن. لا حلفتك. لا لا ما صار. تعالوا ثلاثتكم، انا لو احكمكم لو تحكمون، تلعبون جوله لو لا؟ جوله يعني نلعب، يلا انا اتحدى، انا ما اخاف منك يا وضاح. بس علوك ما دام طالع بالكاميرا يشارك يعني. لا لا ما له علاقه، ما له علاقه. يخافون. تعال انا، تعال انا دايشك بابا. لا انا اريدكم ثلاثتكم تقمزون على القناه. اتورط انا. لا لا مريض ايبو، ترى مريضين يوم اضطروا وايد. اني اقايشك وما اخاف. خليها الجولة، خلي تروح نلعب جولة، اذا هاي نقمز على القنفه. واذا فزت؟ ما تخلينا. اقمزك على القنفه وين ما تريد، شو تريد كيف؟ جولتين مو؟ اي طبعا اي. يلا شباب جولتين حتى احنا ننام الساعة 4. يا اخي. الساعة 4 الصبح؟ اي. وين راح تناموا؟ ثلاثتكم شرباية واحدة لو وين؟ لو كل من؟ لا لا، ترى بيت كبير عندنا دواشق وهاي كل واحد دوشقه بطانته. انت الدوشك مالك ايش كبره؟ عادي مثلنا يعني؟ مثل الاطوال؟ تكه مال دقايق شايفه؟ لا انت هاي علبة السردين مال السمك هواي عليك. عندك دوشك ابو العيوق. وعليكم السلام. شباب جولتين هي وضاح، لازم اخليه يقمص. لولا اللولية. والشخصية عود اجى يعني، اجى يعني على اساس شو اسمه، اجى ميرو للحسينية. طبعا. شلون شخصية؟ طبعا. ما اعترف بيك. شلون؟ ما اعترف بيك. يلا على اساس انا اعترف بيك قائد. جولة جولتين. رسمية. جولتي اي شباب، جولتين. اي يعني اي يلا. لو انا قبل جولة قميص. ماشي. المشكلة انك متعود على الاغاني والحماس، يعني حماسية دائما الشباب والله. اذا وضاح دائما الناس يقول لازم تعمل وضاح، لان يقولون انت تخسر وضاح، وضاح ما عنده شيء. اي ماشي. هسه انت حاط فلتر لو هاي شكلك؟ لا لا والله ما استخدم، ما عبالي حاط فلتر ما تشلب. انت شلب. وجهك وجه تشلب. انت وجهك وجه البومه. ما شباب شباب والله لا. كيف اصلا الزلمة شايل الجنطه، الجنطه ايش بيها؟ هي دشداشتك الكبرى. لك شكرا حبي، شكرا. ايش بيها؟ جايب وياك الباصات يعني؟ وضحنا 5000. شايل جنطه هاي تنشال عود مسافر، الباص هي قدوته، بنطرونه هي قدوته، هاي الجنطه هواي عليه. لك انت سافرت انت ولا كان شفتك وشفتني بهذا الكرفان، اطلع اطلع خرب خرب فلوسك، اطلع اطلع على ميرو اذا يسافر، اذا ينتقل من بيت لبيت، اذا يحول غراضه كلهم غراضه كلهم بكرتونه، يحطهم بكرتونه ويشيلهم، لان القنفه هي قدوته، التيشيرت هي قدوته. يعني جنسية عندك. شنو يعني، شنو قضى حياتك نوم واكل وهذا كرفان؟ اطلع بابا شوف العالم، هو العمر واحد، اطلع خرابيك وخرابيك. شوف هاي مال اطلع يا الفقر، اطلع يا الفقر من 2013 انا اسويها. اطلع يا الفقر شوف الناس اكل لحم. باقوها من عندي، هو هذا ما اريد اجيب اسمه، والشاعر صباح الهلالي. حبيبي سي اي نور قلبي. شباب شبابتك في شباب. ابو ردام بس ميرو غير. عيني. ترى ليش تشوف الميرو هالقد شخصيته قوية؟ لا شخصية عمي قسم بالله غير يعني عن التواصل الاجتماعي، شخصية حلوة. ترى زبه كبير، مطالع عليه دعاية عود زبه صغير، زبه كبير انا شايف. حلو. واسوي بتكيد بعد. تكيد يضرب. صح ولا لا؟ لا بيدي نات الاثنين. لا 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 جربناه اليوم. لا واكرم طارق الله، شفت الفيديو على الفيسبوك، ما ادري ليش ما محظور على الفيسبوك، ميرو جاي يضرب جلق بالاكرم طارق الله بشرف. لا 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 وحده يموت على الجلق من حقه يعني، خطيه. ميرو ما شايفه لو لا؟ ميرو شايفه اكثر من حياتك. لا لا بدعت ميرو، شايفه لو لا؟ يسأل عليك شايفه. هذا قواد ايبو شايفه هواي. ايوه عنده صديقات، عنده شفايف حلوة ولسان وهيك، هو يموت على اللحث، هذا يقول لحث اللحثه. ما قال ودني خربان. راح تجيهم. انا لا ما دام تحوله. علوك تحوله. علوك يحب ماي يريد ينام، يريد ينام وياه، صح علوكي؟ عيب عليك سيد، عيب عليك سيد تدور ولد. وانت غير هذاك علوكي طلع يضرب طيز. ابو ردام. هاي شنو؟ يا ابو ردام انت خليت انت هسه ابو ردام، انت مخيل على ماي، انا ادري بيك. لا الشاطئ هذا هو مخيل عليه. قالت راح اجي عليك علوك، وش قال؟ قال okay حتى نلعب يعني شد وايد، نلعب قميطه، نلعب يعني شغلات. ميرو اذا نمت ويا مايه مثلا ايش راح تسوي له؟ ما اسوي شيء، ما انا متحوله. يعني ما تقوم عليه اذا لعبت بيه شوية اقص اذا قوم على ماي او على متحول اقصه. يعني عندك مبدا، عندك مبدا. طبعا اذا مو بنيه ما انا ما شنو السالفة؟ زين اذا بنيه بطول مايه مثلا، انت اشتغلت جوا قاعد تلحس، شلون تصعد لها حتى تبوسها من حلقها؟ يعني ايش مثل البزونه لو هي تجرك؟ اكو عندي درج مالتي او كرسي اصعد اول بس شنو يعني؟ لا اذا هي نايمة على بطنها انت نزلت شلون تجره؟ تنزل تلحس يعني تتباوس وياها، يعني تركض على بطنها. يعني هاي اريد اواجهك بالحقيقة والواقع والحديقه بالشارع. والله شنو السالفة؟ تقدر؟ طبعا. شلون؟ زين اذا انت يعني مع احتراماتي هذا مسالة علمية، مو تقولون شو اسمه تفروها دينيا. اذا انت نمت وياها يعني الوضع الاعتيادي بين المراة والرجل، انت دخلته ونايم فوقها من يعني فوقها، شلون راح تلوح صدرها؟ لو لازم هي البنية تريد مو بس اقدر اسويها 69. اي تتقوسون يمكن، بس اوف 69. انت الى الممارسة الاعتيادية الطبيعية شلون انت راح تبوس بيها وانت بهالاثناء هي تريد؟ تعرف شلون؟ يعني اللي اشرح بالقلم الغليظ عادي. يعني ترى انا شوف، انا بالجنس مو سريع، انا احب على كيفي، ماكو واحد يركض ورايا. يعني كل يعني تصعد وتنزل، تصعد ما عندي شيء، حتى لو قويها 5 ساعات. اذا اي شيء يسويه على سريع راح اروح لته، لازم على كيفك. ابو ردام هو عنده اللثة مال اسنان يعني؟ اي عافية، انا رومانسي. يا لثه. اسمع ميرو حبيبي، هي مسالة الجماع تفوته وتحضن وتبوس بالشفه وبالصدر، انت شلون راح تسويها هالشغلة بنفس الوقت يعني؟ ما ابي شيء، عادي سوي هنا وسوي هنا، انا زيبر. يعني تنزل وتصعد عادي. خابي شنو مترتين؟ لا انت اذا تنام وهي مرة طويلة وين راح يوصل راسك؟ وين راح يكون؟ ابو ردام، ابو ردام كس خيتك، ابو ردام كس خيتك، كس خيتك. لا والله ابو ردام هو عنده هذا المثل اللي يطبق عليه، اللي يريد شيء يعوف شيء. صح ماشي، حتى لو تحبه بس البنية تريد تستلذ بنفس الوقت، ولا هو وجهه كلب بس يعني ما حد يقدر يتماصص وياه. وانا ما فزت. يا ما فزت، تقوم بيه واخذ البطولة. شوف عرضه، شوف طوله ابو العهدي ب 3000، كنا من 5000 سنة. جايب 4000 كنت. خابت انت جاب 3000 شنو انت؟ يعني هل قدوتك وهم نغل وهم دنقوص وكذاب؟ قوم ليك. شعباك مدابه وشنو؟ 3000 بابا، 3000 انت. okay اجيك زين حتى 4000 okay، حكم 5000. هسه نرجع للموضوع. انت مثلا تجي ترهز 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 مثل الجرو وتركض حتى لا تخلص. ولك بابا انا رومانسي، انا مو على السريع، انا احب اشتغل على مزاجي على كيفي. زين اذا سويت له فرنسي، ما ادري الفرنسي شو، اذا طوبزت من ورا على قدام، ايه انت راح تكون واقف طبعا مو على ركبك لان انت مو طويل. لا زين اذا اشتهيت انت وقاعد ترى يعني تريد تلزم صدرها، شلون تلزم صدرها؟ تجيب لك عوده مثلا؟ لا بابا لا، شنو التعديلات وصل. طبعا هذا مو تنمر، هذا واقع حال، حتى هو يعرف كل انسان رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. هو يريد طويلة طبعا، ولا تزوج طويلة. ماشي، اذا من ورا قدام شلون تلزم صدره؟ لازم شوية تلعب. انا اقدر اسوي هذا الشيء بابا، مو كل شيء نحكي. اخي البنية هم تريد ترتاح، شنو السالفة؟ وانت حتى اذا توصل الصدر يعني ما عندك لص... افتح لي بطل الماي. شنو دخل بطل الماي بالزواج؟ وهي انت بقى لازم تقتنع، يعني اقول الحمد لله انه الله انطاني هاي الخلقة وهاي الامكانية، واحد يقول هسه انا يجوز انت تقوم، يجوز انا ما اقوم، انا ما اعيب عليك. وضح. يجوز انت وجهك شلب انا حلو، يجوز انا ما حلو انت وجهك شلب. يعني احنا منك. اسمعني انا بدي اسوي. ما عليه، انت خوفك من اللي هوبيز. انا ما هو. انت ليش ما تروح تتونس ويا مايا؟ على الاقل مايا منك وبيك بالبسطيه وقاسمه وما تطيب احد. روح تونس، هي ترجع كراشينك، لازم تقول لك ابو العيور. لا انا ما وهمينه من دياله. ولك انا منو اقدر ولا كل شوي اكتب هذا قدر انك انا ما اقدر يا عود. هذا مقدر، لا مقدر. يلا شباب، هاي الجولة الثانية ولو الثالثة بس نغلس. هاي الجولة الثانية خلينا نخليه يقمص حتى يروح ينام. باع اصابع، باع اصابع، باع باع، يقول انا اقدر العب. صوتك بيس حق شباب الحكم 5000. خلاص والله احسن قمت. يضربون طقطاقات هنا. عيني انت كاتب حرف البي ام. اليوم دا يضربون عندنا طقطاقات ميرو. هاي صعادات هسه راح تنقلب الدنيا، هاي 3 ايام. هم يضربون يمكم صعادات وطقطاقات؟ لا ماكو. يقول لا ما يقول. شنو؟ لا. زعل مني؟ مو لا مو لا، ما خل يجي. لا قدري بصورتي اذا تريد تسوي. لا والله وراك يا حسيني، حسيني بالله قلبي ما تريني هذا كوما. ابو ردان. حبيبي. علوكي حسوم مطر امستردام 6 ساعات محتوى هذا. شو يقول؟ يقول علوك حبسوه بمطار هولندا، يعني امستردام 6 ساعات محتوى هابط. لا والله هم يحاسبون على المحتوى الهابط؟ طبعا. ليش شو مسوي علوك؟ هو يطلع صورنا ويخبط علينا على اساس عود سيد رايح للحسيني. سيد او سيد صح. يقولوا له علوك شلونك؟ الله يخليك الله يحفظك، ما هو فقير. عافية. هو ناس اخت العالم. اي والله اي مدمر العالم. ايه عود شو تسوي يا اخوي؟ بس تدري والله العظيم طبوا على حسابات التيك توك شافوها مشهور. والله ما ادري صدق تحجون الشاقون. والله العظيم. اي والله بس لا مو على مود محتوى هابط، على مود يعني سفر من بريطانيا الى هولندا. اي طببوها يسموها immigration يعني. بس وضح بقوا 6 ساعات تاخير. اي ما ادري يعني هم عندهم قوانين. هو قانون هذا، قلنا كان حكيت فيها قلنا هذا قانون جديد اول مره على هولندا. هسه انا غلبك 1-0، هاي ما محسوب. شو احسب هاي 4000 قبل شوي 1000 حبيبي. ترى احمد الله والشكر انا مو بيت، لو بيت غير افوز عليك وانا مغمض. بس انا يعني هسه نكمل ولا لا؟ ما عندك شيء بابا، 0-0. لا 0-0 شنو؟ غير غالبك واحد. وحق هذا الله 0-0. ايش فيك انت؟ غير قلت 4000 قبل، عفوا 3000 قبل شوي. وضع عندنا نلعب وياك ما زال جيب 5000 مرتين واحنا بنفيد لك حكم حتى واحنا. يلا okay. لا راح اسوي كتم. كيفك سوي كتم يلا هاي. لا انت واذا ما جبت حتى واحنا. اي هاي الجولة اذا ما هاي روحنا. حتى شو نسوي؟ خلينا نرجع البيت نلعب اقوى وصعدنا حمار. انتوا راح تناموا ثلاثتكم بشربايه واحدة؟ اقول لك اذا دوشه بوطنيته يقول لك ثلاثتكم. باو انت ابو البيت انت نيمهم واحد بصف الله. احنا ما عندنا ابو البيت هنا، ابو البيت عافنا وراح. ابو البيت عافنا راح. والله بس هم ينامون ثالث يخافون من ايبو ما اي خليهم بقى صفتهم وخليهم مخدات منا ومنا خاف يوقعون بالليل. يخافون ينامون. وخلي لهم مميات يعني بحلقهم حتى ينامون لو ملهيات. اي والله لو يمي. لوكي ممية لو ملاهي. خليهم هاي المصاصات شي. لا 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 شباب الوليد خطير وممددين بس ما نايمين. اي اهم شيء خلي ميرو بالنص، لان ميرو اصغر واحد بيهم. صح. بعد استوى مولود. صح. كان جرو. كان اكيد. والله البارحة شافوني جرو يشبهك، عمره شهر. صح، لان طلع عليك. الجميع صاير حلو حبيبي غالي. وضاح اضربك بكله راسك قبل سكله. مين مشتاق؟ وين تضرب بكله؟ وين تلوح؟ انت يا دوب تضرب خصياني. بعض الخسانة غير، انت ما تقعد هيجي بعدين اضرب وجهك بوكس وبعدين يسمك دك دك دك. لا، اول شيء يعني تضربني بوكس على خصياني انا دنك. دقيقة، على فكرة انت مو طويل، انت كلك 160، يعني انا وين اوصل؟ اوصل شو اسمه كتفك. كتفي؟ ترى انت مو طويل. قوم واقف، وانا اقوم واقف. انت مو طويل انت. انا لك مش تتصل. لا انت يعني تصل كتفي؟ طبعا. او قوم واقف. لا ما ايش وقف، ما وقف. شنو وين توصل؟ انت مو طويل. انت قصير يعني هن مثلي. اطلع لك صوره واقف ويا شباب وانت ما شباب بابا. هاي سواء اقدر اجي شو اسمه يصورني ويطولني. شنو يعني فن مندل على الصور؟ ها يعني مسوي صورة اني ومطول نفسي بين الشباب؟ يجوز كل شيء يصير. هم بيها وجهة خطر، بيها وجهة خطر. خطر لو نظر. لا خطر صح. انت ويا علوكي ويا ميرو ما جبت يعني بينت سنفور. انت سنفور. انا ما اقول لك انا طويل، بس انت مو طويل، انت قصير صح ولا لا؟ اقول لك انت من تمشي بالشارع ما تخاف لا تاكلك البزونه؟ انت في الشارع ما تخاف من ياكلك الكلب يعضك؟ اباك فاره خي جابه مع احتراماتي لاختك. فديت اختك الحلوة اموت عليها. احلى شيء بميرو شفايفه. اي اويلي. وضاح انا ما اقدر اتغزل بك، يعني ما اتغزل انا بولد. انت لا شايف لا ولد ولا بنيه ميرو. هذا النغل هذا ايبو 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 يموتون عليه الالمانيات. ولك والله احيانا اطلع طلعات يعني وضاح او شقه جد، بس لا افتح live ولا انشر اي شيء، لا حياتي الخاصة. انا يعني مو مثل الناس انه انا اقول ها انا طلعت كذا هناك وانا كذا هناك وشوفوني طلع، لا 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 ما احب هذا الشيء. انا اسوي شغلات بيني وبين نفسي، انا يعني شغلات انا كتوب يعني. يعني قصدك تضرب جلق بينك وبين نفسك. صح، وبيد وحده. لا مو بيد وحده، بابا خليني احكي لهم القصة مال الجلق، لان ما يصدقوها والقصه مشهورة. صفاء ما اعرف منو دز لبنيه قال لهم صلخوا لي الميرو على الواتساب، اخذت رقمه احكوا، فتحت كاميرا البنية دايحه تطلع صدرها عادي، قالت لها اريد اشوف عيرك، اضرب جلق حتى نتونس، انا مخيلة عليك وهاي. فهي قاعد تونس ويا ميرو، فميرو فد مرة اشتهى عندي الفيديو بس ما اقدر اطلعه صدقوني، قاعد يضرب جلق هالشكل لانه ما يقدر يلزمه يعني اصابعه كلش قصار، كلش قصار. اي با ما تقدر تلزمه، صمهن سدهن سدهن. اي والله صمت. اذا صميته يختنق ما تقدر هيك ترخي. اسوي هيك اسوي باصبعين احركه. باصبعين؟ طبعا. وين تخلص؟ لازم تلزمه كله. طبعا هاي شغله شيك شغلات. ماشي، فالعينتين قام يضرب جلق، اشتهى هواي فجاب ايده الاثنين قام يسوي هيك حتى تشب. انا يعني اشهد لك الشبه ماله كانت كلش قوية. مو انا مو انا. يكرم اسم الله انت ولا تكذب. جيب دليل. جيب دليل اطلع حتى نحضر؟ طلع وجه حبيبي، طلع الفيديو انا شايف فيديو قد ناس شافوه ولا اهتموا. وجهك ما يحتاج وجهك مبين، ايدك ماكو منه، منو عنده مثل؟ بس انا قصير قامه يعني ولا صغير هيك؟ لا اي شايفين هسه ميرو وعلوكي مو مثلك، اصابعهم اعتياديه. يجوز فوتوشوب. وانت شنو فد يعني فد مندله دي يسوي لك فوتوشوب دي يسوون سمعتك؟ عندي وايد ناس يعني بدون عندي. با ميرا لا تخليني اسبك. ليش تسبني؟ ناقشني. يعني دا تكذب، دا تكذب. رجل، انت رجال يسحب، ناقشني. انت انسان كذاب، دا تعاند، يعني دا تعاند بالكذب. احكي الصراحه. انا قول هاي انا. انا ترى انسان قحبه اقدر، بس انت ما تعرف تناقش، انت عالم الناس. هسه انا قلت لك خريج، انت خريج شيء يعني مخلص مدرسه، قلت لي كذاب. اكو ناس خريجة بس ما تعرف تسولف، واكو ناس مو خريجة تعرف تسولف. انت بالاول ابتدائي خلوك 6 سنين، كل ما يريدون يودوك للثاني يقول لهم بعد صغير، بعد ما كبر. صح، شو عرفت المعلومه؟ الله ما شاء الله، قوي انت، معلومات قوي. لا شنو؟ ما شاء الله. هذا الظاهر غريب، تاج راسك. لا عيب، لا عيب، عشان تعفط. صح، سمعت الله. يلا بابا، يلا روح، باكر روح. المدرسة ما عندك شيء وانت خلصان، يلا دعبل. يلا بابا، يلا روح. سندس، يلا سندس. يا شباب، تحياتكم، ربي يحفظكم، ان شاء الله دائما اشوفكم بصحة وعافية وسلامة. تصبحون على الف خير واحلام سعيدة، و ان شاء الله نتاعكم ذاك، ان شاء الله نكون بالحسينية. bye bye، لان الساعة 4:15، والله تعبت انا. يلا bye bye اخوان. لا حيقولوا لا انا مو بيتي، انا مو بيتي، حتى يقولون لا دائما هناك ابقى وياكم، نقول خطية متابعين ما يجاكم، بس المغرب لا والله يدون شباب ننام كفات. يلا bye bye.